ملو موالي تقاق إلى سريحة زترخوه ورقي معري 250 شح كورونر زقمت أبقزاي زنبرة بحانتي أمانيتي فتاويتي زبلا بيتسب تساريقني إذي أنا لعلي 800 رقص أنياء نسا كمز وسرطو مغنياتو بجكا نسا مقمت ينبرتين مفتحين كالز فولتو سبيه باللين إذا سبزي أجن كم زنبرت أفي إني لا أبزحت كل جيزة ولا حنت نجر بزعبو أفلوت كم زي بلان كم زي رأيتني أنا جيراتني نز نجر زجن أنا سك بلايك ألكون أفتجيزي نسو زخون سبك أتوني أي كألن زخون جود داي أي نبرنن أفتجيزي نساجن زنورك إذا أفعل جيزة دك أسكال إني سلزي نا بوليس كيدن بوليس جن كحجزوني أي كألون مهنياتو نسخي أوكي كم زت باللخي نعطنا مصنعتي كنوسدينا سلازي دحر جيزي تملسنا له مني كندي جيزي وسيدو شد شورحي زخون جيزي حليفو انتي لحدش نجر انتي كتقبروا نتخولوا إلي أنا أبزحتكم لهم يقريتا بز قدايزي ولا حنت نحنا كنحجزكي عين خلنينا مغنياتو إذا سبزيا كسرككي خلا الريق يادو حدا دغنا افت نسخي سريقات نتبللو زلخ غيزه زا سبزيا كال سب زرايا سبكي اللودو وي دما مفتح ناي صندوقي ناي غزاخي سيرادي اتيا زخونه كاميرا بزعبو مسكر علكدو بزبل حتوتات نعاي نصيغومني سلازي ولا حنت نجر حاجز كركب ايكا الكون سلازي كمز عينت شجر كيغوانفو زهزبنا زنحواتنا كاب كمزي كمهارا كخلا بحفشو كال حق خنا عيك حق زن زخلس اللودو زبل حتى حيتات نزا سبزيا سلازي بحفشو كمز عينت شجرات مزغوان فنا انتاينا كنقبر زلنا ورقي معليا زي بلو واغاتات اشحات قلبتنا فينا زغزانا ورقي اندحر حالينا اب كما اينا خنقمطو زلنا انت عينت انشرانس اينا خنغبرو زلنا اتنحنا قدمي بزح عمتات زغزانايو ورقي واغو كندي نيرو ابز حج غيزي خي بتحج زلو واغا كنعريون كنقمطن اندحر تخوينا انت اينا خنغبر زلنا وفري اب ورقي نحسن بسنهلو بين عينت اغباب غيرنا اينا خنعوت نخيل زبل حسابات ابزا فيديو زيا حد طقام زخون حسابات كتروخ بسلتخلو اذا فيديو زيا بملان اندحر داريخم با Thank you. سلازي نفتا قداي كأتو مچم بزعبا ورقي ارستي كل عالم كله حنتي فيمس زخونت فيديو كلل تبلالا ابزيا ورقي تبل مالتي بزعبا يكون كنكزارب احواتنا ورق زلكن سبات معاتخن واغو خمان كند معات ازي حسكنو زلخن ورق جن سبيتخاتخون حفتخاتخون اديخاتخون نعخاوني ملكتيو بحفشا إذا ورق زي معاسي تجزئيو قدم 3 عامات قدم 4 عامات استجزاك خوني خيليو إذا ورق زي جن حقاو دوكمنت كي اللو ودو أبزي جزي خي إذا زلنا ورقي واقو كنديو حماق معلتي عينو عال ورقنا كسرقنا يخيل ورقنا كتقفعنا يخيل أفت النبرو لجزا حوه كاتسال يخيل سلازي نخمز عينت وحسنت انتاينا غيرنا له زلنا إذا خمز عينت زي تقدنا واغا زلو ورقي مجمرا غيزه نحنا انشورانس كناتولو كنكلالنا نز ورق زي كم توسخون واغا نايز ورقي ابز حج زلو غيزه كنتمنو كنكل علنا مغنياتو قدم 4 عامات قدم 5 عامات قدم 6 عامات زغزا خنو ورقي اندحردا هلكن افتشع غيزه نابنت كله دمور اندحردا 100 شح اندحرت خوينو أبز حج جيزازي بوحد كل 100 شح كخون يخاليو سلازي أفتي أبتقى خازلو اندا ورقي دكوانات كينا اتورقي ناتنا مخانو حبيرنا كندي كمز تمن بتصحف كيرنا نحنا دوكمنت كنحز يقبعنا كندي جراميو واقوخة كندي يوتس سلازي إذ ورق زي مبزحته أفتنايت جزانا زلو إن بفوشكرين بزنايز عدزي ويدما أنا كلا هجرات بزعبا انشورانس نايغزا خاندحر هاليكا زتوسنه واغاتات يطرح نسو كشفنا الكازخيل منالبات ابز عدن تايبل كاب شح كساب 50 شح زلو زخونه نايكوم عينت مغايص نغرات كشفنا الكايخيل تغزا خاندحر دا تتقاصيلو وين تطفيو ابكلا هاغرات زلو حقي بب هاغركم تشك تغبرو يلاوبكم كم توسخون نسخه از ورق زندحر دا امغشا مزطفعكا نسخه
اتناي مجشا انشورانس اندحر هاليكا ازون كتكالكا يخيل يو سلازي ابي يطفينا زلو بخمي عينت اغبابينا نحنا كتكالنا زلو ازي صبو غيرنا كنفلط كنكد علنا من البات جن كافتي 50 شح نلعلي زواغو 50 شح كبل كله 50 شح كورونر ناي زعد مالتي كاب كم زي عينت واغو نلعل اندحر دا خوينو جن مستي زلكا بانكي انت عينت انشورانس كتغبرو لكم زلكا كتحتت كتكيل علكا بتعمي وحدي نسخا جن اب كمز عينت حدقا مستودة كمز عينت كيرم كتكل كان دحرتو خوينهم حقاو زخوان الدوكومنت بزنا يلو ما عنتي زلو واغا ورقي غيركا اتمينكا كافتي اندا ورقي زلو دكوانات وسيركا امزينكا واغو كندي كم زخونه صحف كاباتهم مسكرنت حزكا قريبكا نابانكا كيركا انشورانس كتغبرولو كتكيل علكا سلازي كمز عينت دحننت اندحردا حالينا ناي ورقنا بخمز عينت عقباب كنمولسو سلنخيل حقاو زخونه ورقتن انشورانسن كنغبرولو كنكيل علنا كم توساخي ابغزانا بزحات سباتيوم اتوتي وصاتي كلاتنا حدا عينت طوي حساب زلنا مالت عينكلكم نخلينا حدا معلتي حدا حونا تتاليلو ولا نحماق وعلتو عيلو نبرتنا ونكسرقنا يخيليو سلازي نحنا نبرتنا كمزا عينت واغاتات زلو ورقي مزهلونا ابغزانا بصنع كقمت زخيل صندوق عليو نزي صندوق زي بزغوننا نري زلنا عين صندوق اندحردا غزينا ابغزانا اب حدا وحس زلو ነገር اندحردا استيمنا اصقعنا اندحردا اقمبيتنايو ايفن كساب بونقيرم كساب زوسدوون ጊዜ ወስዶለም ስለዚህ ኸል ክዶፍርዎ አይክኡሉንም ስለዚህ ገዛና መኒያቱ መኒወጽ ጽቡ ጌርና ንሕና ክንካታተል ክንከላለና እንደገና ግን ንብረትና ሰልዲ ይኹን ወርቂ ይኹን አቡ ሕስ ዝኾነ ቦታ ከነቆምጦ ይግባአና አፍርናሽና አይነቀምጥ ይሕዋት በጀኻትኩም ወይ ድማ አብትራስና አይነቀምጥ መብዛሕትና ወካወላ አብ ኮንተንት ተቀመጥና ገለገለ ሰባት ግን ቢካሽ ተሓዝናዮ አብዘይ ውሕስ ለቆምጦሞ ምስሕዋትና ጽልእን ቅርሕንትን ነጥሪ ስለዚህ ዋጋ ዘውጽ ንብረት ሰልዲ ጥረ ገንዘብ ምዝህልወና አብ ውሕስ ቦታ ነቆምጦ ከምዛ አይነት ሳንዱቃት ገዚእና አብ ውሽጥ ቤትና ጽቡ ጌርና አጽፊፍና ከነቆምጦ ይግባአና كم توساخي من البات ورقي كتجزء انكلخا اب ورقي سلخا توافرو سلازلخا لو مزغزا خاي ورقي صباح واغا اندا خبره سلازخيد نسخا ورق مغزا كتعسكا يبلون زبار حساباتون الله يبلك يدغفه حدا غيزي جن ابلع ورقي ورق خنجزء جن اقداس نجر ايكونن من البات نحنا كمزا عينت انفستمنت كمزا عينت وفري كنحسن كلنا نحنا حدا سروح زخونه ورقي كنجزء كلنا كنشوطو ابز حسبنا له غيزي قدامنت نجر اتنسخن غزي خنو زلخن موديل ورقي اسرارحو ناي قدم يخونمو اتسب هندبيلو كم ديليتكا كغزالكا ايكلني مغنياتو مستفاشن سلنخيد كم توسخون اندا ورقي خيركا كتشوطن كلخا نساتهم نايت مسرحي ناي كل نجارات ساتهم ابغمت كيتو نتي لومي شعو زلو واغا ناي ورق غيرم ساتهم نعخا زوغوز الكا مغنياتو كتغوزو خلخا بتسخاغن ناي مسرحي دو ناي غلودو ندابله بطعمي كبور زخونه غيركا سلتغوزو كتشوطن كلخا كوم غيركا كم تسغز اخاي غيركا كتشوطو كتحسب يبلكان من البات كن نسخا كمزي ጭቃ ወርቂ ሰናቲም ወርቂ ዘይተ ሰርሐ አይነት ወርቅ እንድሕርዳ ገዚና ግን ነዝ ነገር እዚ ክንሾጠን ከለና ብጣዕሚ ውጽኢታው ዝኾነ አይነት ዋጋ ጌርና አይና ንሾጦ ምክንያቱ ነዝ ወርቅ እዚ ንስኻ ክትገዞ ከለኻ ናይ ዝኾነ መስርሒ ኢድዩ መሕፀቢ ኢድዩ ብዙሕ ዋጋ ስለ ዘይተውጻሉ ዘለኻ ከምዚ አይነት ጭቃ ዝኾነ ወይ ከዓ ሰናቲም አይነት ዝግዛ ወርቅሎ ከምዚ እንድሕርዳ ገዚና እሞኻ ገዚና ኣብ ውሕስ ቦታ እንድሕርዳ ኣቕሚጥናዮ ድሕሪ ግዜ ክንሾጠን ከለና نالبات كواصانا يخيليو حدا عابي وفري كخون يخيلي سلازي كمزا عينت نحردا حساب ندحر حالينا ورقي غزينا كم وفري كنحاسبو نخيلينا سلازي ناي زحفتنا كملالكم ندحر تخوينه زحفتنا زيا ببوليس ولا حدا زخونه حاجز كتركب اي كالتن مغنياتو مسكرنت كتقرب لكي زخونه فيديو كهلوكي علو بعينخي كترئيا علكي ذا سبزيا ولا حدا اتناتا كسي كقبلوا اي كالون سلازي ورقا
ከሲራ ጠፊዋ ሙሉ መዋላ ሰሪሓ ዘጥረየቶ ሰልዲ ብሙልኡ ማይ ኣትዩ ማለት እዩ ስለዚ ከምዛ ዓይነት ከየጓንፈና ካብዚ ነገራት ንሕና ክንመሃር ክንክእል ኣለና ሕጋዊ ዝኾነ ዶኩመንታት ክህልወና ክኽእል ኣለዎ ኣብ ጽኑዕ ዝኾነ ከነቐምጦ ክንክእል ኣለና ብዝያዳ ከዓ ኢንሹራንስ ናይ በይኑ ክንገብረሉ ክንክእል ኣለና ከም ተወሳኺ ኣብቲ ናይ ገዛና ዘሎ ኢንሹራንስ ክሕሰብ ዋላ እንተኸኣለ ዋግኡ ብዙሕ እንድሕር ተኾይነ ግን ኣብኡ ክሽፈነልካ ስለዘይክእል ንስኻ ናቱ ኢንሹራንስ ክትገብረሉ ክትክእል ኣለካ ምክንያቱ ዋግኡ እውን ብጣዕሚ ብዙሕ ኣይኮነን ከም ተወሳኺ እውን ናብ ጉዳያት ኣዋርቕና ሒዝና ክንከይድ እንከለና በጃኹም በጃኽን ኣብ ጽኑዕ ከነቐምጦ ክንክእል ኣለና ምክንያቱ ርሑቕ መገሻ ንኸይድ ኣብቲ ጉዳይ ዝነበረሉ ክንሓድር ንኽእል ኣብ ቦርሳና ብስ ንገብሮ ብዙሕ ነገር ማለት ኩሉ ሰብ ሕምጽቡቕ ይሓስበልካ ማለት ኣይኮነን ስለዚ ከይጠፍኣና ኣብ ውሕስ ከነቐምጦ ከዘኻኽር ይደሊ ምክንያቱ ብዙሕ ነገር ኢኻ ትሰምዕ ብዙሕ ነገር ዘጓንፍ ከም ተወሳኺ እቲ ንሕና ንነብረሉ ገዛውቲ ጽኑዕ ምዘይኸውን እንደገና ከዓ ምስ ብዙሓት ሰባት ምስ ንነብር እሞ ከዓ ከምዚ ዓይነት ብዙሕ ዝዋግኡ ወርቅታት ንብረታት ምዝህልወና ኣበይ ከነቐምጦ ንኽእል ዝብል ሕቶ ምዝህልወና ኣብ ገለገለ ባንክታት ንስኻ ወርሓዊ ክፍሊት ትኸፍለሉ እንዳሃለወ ውሕዝ ዝኾነ ቦታ መቐመጢ ኣለዎም እዩ ኣብ ገለ ቤት ጽሕፈታት ድዩ ዋላ ባንክታት ስለዚ ኣብቲ ዘለናይ ሃገራት ከምዚ ኣሎ ደይልና ሰርች ጌርና ኣብ ከምኡ ክንውከስ ይላወበኩም ስለዚ ኣብ ውሕስ ዝኾነ ንብረትና ከነቐምጦ ይግባኣና እዛ ቪድዮ እዚኣ ናብ ብዙሓት ክትበፅሕ ሼር ላይክ ኮመንት ብዓብዪ ከዓ ሰብስክራይብ ቴንክ ዩ